السلام عليكم ورحمة الله. طبعا هذا هو سلال شغال، هذا هو الماء يتدفق. هذا زدنا مستوى الماء بحيث ما يسوي دوامة هنا، بحيث ما يسوي دوامة. هذا هو الماء يتدفق. طبعا كل ما زادت يعني قوة المضخة كل ما زاد تدفق الماء. يعني واحد يبي يركب ممكن يركب يعني مضخة كبيرة، 3 حصان مثلا، 2 حصان على الأقل، 2 حصان. هذا الحوض طبعا الحوض العلوي الحين منفجر ماي ويصب تحت.